السلام عليكم، عاملين ايه؟ وحشوني جدا جدا. النهارده فيديو جديد وحلقه من سلسلتكم المذاكره في رمضان. حلقه النهارده هنتكلم عن فقرتين. الفقره الاولى هنتكلم عن ازاي ترتب لنفسك جدول من المذاكره في رمضان او بمعنى اصح تو دي ليست. الفقره الثانيه هتتكلم عن ازاي تصنع لنفسك عالمك الخاص او تخش في الديب وركينج، الشغل اللي هو بجد. قبل ما نخش في شرح الفقرات دي، قناه نتعلم اللغه الانجليزيه وشويه نصايح كده للتعلم والدراسه والمذاكره والكلام ده. لو عجبك الفيديو او عجبك المحتوى ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه دي، ويلا نبدا. مرحله ترتيب المذاكره، المرحله دي بتعتمد على انك تحط الاولويات اللي انت هتذاكرها، تحط اولوياتك بمعنى صح تنظم وقتك المذاكره. كنا عملنا فيديو سابق عن ازاي تنظم وقتك، ما تنساش تتفرج عليه. اول نصيحه معانا في ازاي ترتب اولوياتك او ازاي ترتب الجدول الخاص، انك تعمل لنفسك تو دو ليست. تعمل لنفسك كده قائمه بالمهام اللي هتعملها في يومك بدون مبالغه، من غير ما تكتب مثلا انا هقوم الساعه 7، الساعه 7 ونص هفطر، الساعه 7 وتلت هخش هاخد دش هاخد شاور، الساعه 8 ابدا مذاكره، الساعه لا، حط لنفسك اعمل تو دو ليست مبسطه، عشان لما تيجي تبص فيها كده تقول ايه ده، انا هذاكر كل ده انا هعمل كل ده في يومي. لا، تعمل حاجه مبسطه انت تقدر تعملها في خلال اليوم بتاعك. تاني نصيحه معانا وهي زي ما احنا قلنا بترتبط بالمرحله الاولى، انك ترتب وقتك بدون مبالغه، أو انك تحط اولوياتك او الحاجه الصعبه اللي عليك في اول يومك. زي ما احنا قلنا في فيديو سابق برضو، اهم الاوقات في المذاكره هو بعد الفجر، وازاي تبدا يومك من بعد الفجر. تقدر تتفرج عليه برضو. فانت من بعد الفجر او الوقت ده من احسن الاوقات انك تذاكر فيه، فتحط انت اولوياتك او المذاكره الصعبه او المهمه اللي انت هتبدا فيها في اول يومك. النصيحة التالتة معانا، إذا أنت كنت مثلا في مواد بتدرس مواد علمية، فأنت لازم تحط أولوياتك أو تحط المواد العلمية في أول القائمة، أو المواد اللي بتاخد منك مجهود وتركيز وذكاء فتحطها في المرتبة الأولى. إنما المواد اللي بتعتمد على الدراسة والتدوين أو تعتمد على الحفظ، فأنت تحطها في آخر تو دو ليست أو في وسط التو دو ليست بتاعتك عشان تسهل عليك أمور كتير. النصيحة الرابعة وهي اهتم بتحديد الأوقات. مش غاية انك تقول انا ذاكرت النهارده 5 6 ساعات، لا، الغاية انك تذاكر ربع ساعة او نص ساعة، بس تكون نص ساعة ديت خدت فيها قدر كافي من المعلومات، ما ذاكرت فيها بجهد وطلعت منها بفايدة كبيرة. النصيحة الخامسة والأخيرة، جمع ما بين المواد. يعني حط مثلا مادة تقيلة أو مادة محتاجة مذاكرة، وبعد كده مادة سهلة، وبعد كده مادة متوسطة. حاول تنوع بين المواد، وما تقولش ما فيش مادة سهلة، ما تقولش المادة دي سهلة ده أنا هسيبها مثلا يومي، أو المادة دي صعبة فهتحتاج وقت كتير فهتسيبها في آخر الليل. لأ، حاول تجمع ما بين الدراسة وما بين الصعوبية والسهولية، وإن شاء الله تقدر تطلع من يومك وأنت طالع إن شاء الله بيونت أو واحدة في قدر كبير من المعلومات من خلال مذاكرتك. الفقرة الثانية والفقرة المهمة جدا معانا النهارده هي انك ازاي تصنع عالمك الخاص في المذاكرة في رمضان. اول نصيحة معانا انك تحرص على انك تذاكر في أوضة مضيئة وبعيدة عن غرفة النوم. ما تذاكرش على السرير. في ناس بتعرف تذاكر على السرير، وانا واحد منهم على فكرة، ما بعرفش اذاكر على السرير، ولكن بتلاقي نفسك مرة واحدة كده ركنت ظهرك وبدأت ان انت بقى تقعد على التليفون شوية ومش عارف ايه. حرص على ان انت تقعد في أوضة مضيئة وتبعد بعيد عن السرير او تبعد عن غرفة النوم. وده برضو ليه فوائد كتيره، منها مثلا انك ما تحسش باجهاد العين، وبرضه ما تحسش بالنعاس او بالنوم طالما دماغك فيه نور، فانت مركز اكتر في الحاجه اللي بتعملها. النصيحه الثانيه وهي لما بتيجي تقعد تذاكر ما تقعدش على كرسي خشب او تقعد على كرسي معضم. لا، انت شوف كرسي مريح، كرسي مناسب مع المكتب بتاعك يريحك في المذاكره، ويكون ليه سنانه اللي هي بتاعت الظهر دي، لان عشان ما يحصلكش الاتب او انحناء في الظهر. فانت تجيب كرسي مريح وتعرف تسند عليه ظهرك ومناسب مع المكتب بتاعك، وده هيساعدك كتير انك تخش في الديب وركينج وتذاكر بشكل فعال. النصيحه الثالثه وهي زي ما احنا قلنا، احرص على ان المكتب بتاعك انت تذاكر عليه يكون نظيف. يعني انت ذكرت انك تذاكر انجلش، يعني المكتب بتاعك ما يكونش عليه بس الا كتب الانجليش والاقلام اللي انت هتحتاجها والمذكرات اللي انت هتحتاجها والكراسي اللي انت هتحتاجها. فما تحطليش ما تمنهوش كتب وورق وبتاع، ده اصلا بيدخلك في حاله نفسيه، ايه كل الكتب دي، ايه كل الحاجه دي. فانت ترتب المكتب بتاعك بشكل جميل ولطيف بحيث ان هو ما يعقدكش وانت جاي تذاكر. النصيحه الرابعه، النصيحه دي مرتبطه بالنصيحه الثالثه، هي انك تحتفظ او تحط كل الحاجه اللي انت هتحتاجها او الحاجه اللي انت هتستفيد منها زي اوراقك او اقلامك، تحطها تخليها جاهزه. مش بحيث انك تيجي تقعد لسه على المكتب وتيجي تبص فين الكتب فين القلم فين الحاجه اللي انا هذاكر فيها، فتقومك وتشتتك وتشيل من عقلك الديب وركينج والعمق في المذاكره والكلام ده. فانت قبل ما تقعد على المكتب تكون كل حاجه مترتبه، كل حاجه طب او 10 على 10. النصيحه الخامسه، ودي من اهم النصائح او من اهم الحاجات اللي انت لازم تتبعها، ودي المفروض تتحط في المرتبه الاولى، هي انك تبتعد عن اي مشتتات.
ابعد. هو المشتت الوحيد هو التلفزيون او التليفون. التليفون يا جماعه ابعد عن التليفون. اعمل ايربلان مود، اعمل وضع الطيران، او اعمل اي حاجه. ابعد عن التليفون عنك خالص، سيبه تحطه في الصاله وانت في اوضتك، ابعده عنك خالص. وما تنساش برضو انك تاخد البريك بتاعك. المذاكره تلت ساعه، 10 دقائق، نص ساعه، 10 دقائق، لازم تاخد البريك. والبريك بتاعك زي ما احنا قلنا عملنا فيديو تاني، ان حاجه تفرحك، تكلم حد من اهلك، عيل صغير، طفل عندكوا، تبص في وشه كده، حاجات كتير. ولكن برضو لما تيجي تاخد البريك بتاعك، حاول بقدر الامكان ما تقعدش على التليفون. اعمل اي حاجه، اعمل رياضه، العب ضغط، اعمل اي حاجه، ده هيساعدك على المذاكره الفعاله بشكل كبير جدا. وبس كده. لو عجبك الفيديو ده او استفدت من المحتوى ده، ما تنساش تدعمني وتعمل لي لايك وسبسكرايب للفيديو دوت. وما تنساش تدعي لي برضه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.